تعتبر حركة الكشافة من أنجح الحركات التربوية، وقد مضى عليها في مصر أكثر من 70 عاما تشق أمامها طريق الخير بمبادئها التي تحث على العمل والتمسك بالقيم والمثل العليا. ظهرت أول فرقة كشفية في العالم بإنجلترا عام 1907 على يد بادن باول، داعية للمحبة والأخوة والسلام. لم يمض وقت طويل حتى سارع العديد من دول العالم المتقدم إلى الانضمام إلى الحركة الكشفية. وكانت مصر أول دولة عربية تفسح لنفسها مكانا ومكانة بين تلك الدول. إن الكشافة حركة تطوعية هدفها إعداد النشء المصري إعدادا روحيا وعقليا وبدنيا واجتماعيا ليكونوا مواطنين صالحين يعملون للارتقاء بأنفسهم والنهوض بمجتمعهم والقيام بواجبهم نحو الله والوطن. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. هذا الصغير أدى الوعد واستحق أن يرتدي المنديل ويمنح شارة الأشبال. لا يسمح للشبل بارتداء الشارة قبل أداء الوعد، ويعقد الشبل منديله صباح كل يوم، ويظل المنديل معقودا حتى يصنع معروفا لأي إنسان على قدر طاقة الشبل، وبعد صنعه المعروف يمكن له أن يفك عقدة منديله. تمتاز الكشافة بأسلوبها التربوي السليم، فهي حركة عملية تطبيقية أساسها التعليم عن طريق الممارسة، حيث تتيح للشبل أو الفتى الكشاف أن يربي نفسه بنفسه ويطلق العنان لقدراته الخاصة ليحصل على المعلومات عن طريق ما يتاح له من جولات يخرج فيها إلى المعسكرات الخلوية متعاملا مع الطبيعة ليكتسب جسمه قوة ويعتمد على نفسه للتزود بالكثير من الخبرات والمعارف لتنمية مواهبه. ظهرت الحركات الكشفية في مصر عام 1914 عندما كون الأمير عمر توسون أول فريق كشفي في طابية أبي كير بالإسكندرية، وكان قد مضى على ظهور الكشافات في العالم 7 سنوات فقط. ثم أنشأ عمر توسون بعد ذلك عدة فرق في الإسكندرية. قام المرحوم عبد الله سلامة بتأسيس أول فريق كشفي بالقاهرة على أثر مهرجان الكشافة الأجنبية الذي أقيم بحديقة الأزبكية عام 1918. وأسس هذا الفريق بالمدرسة السلطانية الخديوي إسماعيل الآن، وتلا ذلك إنشاء العديد من الفرق في مدارس القاهرة. في عام 1920
شكلت أول جمعية للكشافة المصرية، وبعد عامين سجلت دوليا، وبذا كانت مصر أول دولة في الشرق الأوسط يتم الاعتراف بكشافاتها دوليا، وقد أتاح لها ذلك المساهمة في المؤتمرات والمخيمات التي تقام في شتى أنحاء العالم. على يد المرحوم عبد الله بشير ظهرت الكشافة النوبية، وكانت الفرق الأجنبية الوافدة ترحب بمشاركتها في معسكراتها، لما كان للكشافة النوبية من جهود في نشر حركات الكشفيات في مصر. كان لتنصيب الأمير فاروق الأول كشافا أعظما للكشافة المصرية عام 1933 أثره في النهوض بالحركة الكشفية وانتشارها انتشارا واسعا على المستويين القومي والدولي معا. قيام ثورة 23 يوليو 1952 وانتقال البلاد إلى الحكم الثوري، رأى بعض رجال الثورة ضم حركة الكشافة إلى هيئة التحرير للاستفادة بها سياسيا، ولكن هذا الرأي رفض بإصرار من جانب رواد الحركة المؤمنين برسالتها التي تتعارض مع الاشتغال بالسياسة. وشاء الله أن يقتنع قادة الثورة بأن الحركة الكشفية هي أفضل حركة تربوية للشباب، فأخذوا بيدها بعيد عن السياسة، وتوالت القرارات التنظيمية التي تكفل لها التقدم والانتشار. وساعد في ذلك أن بعض المسؤولين في أول وزارة ثورية كانوا من الكشافين القدام الباردين. مصر تسعى مع قادة الكشافة العرب على جمع كلمة الشباب العربي وتعميق أواصر الأخاء بينهم، حتى أصبح الإقليم الكشفي العربي وقادته موضع التكريم من قادة دول العالم وملوكها. ظلت الكشافة المصرية على مدى تاريخها تزود الوطن وتدفع إليه بأفضل العناصر البشرية التي ساهمت وتساهم بعضها حتى الآن في تقدمه ورفعته، ومن هذه العناصر عدد غير قليل ممن تولوا أرفع المناصب وكانوا قدوة طيبة يقتدي بها غيرهم من القيادات المصرية الصالحة. من الرواد الأوائل للحركة الكشفية ممن أعطوا جهدهم تطوعا وتحملوا عبء الريادة أكثر من 60 عاما ولا زال يعملان في ميدانها الأستاذ عزيز بكير والأستاذ جمال خشبة، وهما خير نموذج للتواصل الحميم والمستمر بين أجيال الكشافة المصرية على مر السنين. Angela. Mr. and Mrs. Nicholson.
والفتى الكشاف الذي يتخذ كن مستعدا شعاره يتحتم عليه أن يتدرب على شتى أنواع الحرف والأعمال التي تتلائم مع ميوله وقدراته حتى يقبل عليها بعد تهيئة الإمكانيات لملكاته لتتجلى في الإتقان والإبداع. ومن خلال العمل الجماعي تسود روح التعاون الخلاق بين فتيان الكشافة وبينهم وبين مجتمعهم، ويفطن الكشاف إلى أن هناك دائما أمورا لا بد من التطوع للقيام بها إذا كانت لخدمة المجتمع وتقدم الوطن. ده بقى لو احنا هناك بعيد ممكن نتكلم عليه من غير ما يكون في سن. بسم الله الرحمن الرحيم. اتخذت جوالة الجامعات حياة الخلاء انطلاقة لها نحو بناء الإنسان وتكوينه وتنمية المهارات وصقل المواهب في نظام شارات الكفاية والهواية تحت ظل القيم والمبادئ الروحية. يصل الكشاف إلى مرحلة الجوالة عندما يبدأ مرحلة الشباب ويضع شعاره الخدمة العامة، ويظل الجوال جوالا مهما تقدم به العمر. هيا تعزيزة. سلام. تحيا جمهورية مصر العربية. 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 أيها الجوالة العاملين بالشركة إلى بيان الإنقاذ جري. في أي مكان على أرض مصر يؤدي الجوال مهامه بجدية وإخلاص، ذلك لأنه منذ أن كان شبلا قد استقر في ضميره أهمية العمل على خدمة مجتمعه وبذل كل جهد للمساعدة في تنميته تطوعا في شتى المجالات وفي كل الظروف. تستقبل الكشافة البحرية أشبالها وتقوم بإعدادهم لخدمة أنفسهم وبلادهم، وتشجع من يريد منهم الانضمام إلى القوات البحرية أو مصلحة الموانئ أو غيرها عندما يبلغون سن الشباب. دلوقتي يا جماعه بنرفع الصاري عشان نحطهم في الساري.
وقد اهتمت ثورة يوليو عام 52 بهذا الفرع من حركة الكشافة، فأنشأت جمعية مستقلة للكشافة البحرية عام 1953، وهي تعتبر واحدة من مفاخر ثورة يوليو. تمام كويس. انزل احسن. هي دي حياتنا بطولة ومغامرات في معسكراتنا. احنا الكشافة هي دي حياتنا بطولة ومغامرات في معسكراتنا. بعد 10 سنوات من نشأة الكشافة الجوية في العالم، ظهرت الكشافة الجوية في مصر، وسرعان ما وضعت البرامج المناسبة لها لتغرس في نفوس فتيانها روح الجرأة والإقدام، ليزودوا بالمعلومات الهامة والضرورية عن عالم الطيران، وتوضع بين أيديهم كل الإمكانيات التي تمكنهم من مسيرة التقدم العلمي والتكنولوجي لتهيئة أشبالها لعصر الفضاء. الو سامعني؟ ايوه نحن الآن بمركز تدريب الكشافة الجوية. سامعني؟ ايوه سامع. وهكذا تفتح الحركة الكشفية مجالا مشرقا لإعداد النشء المصري روحيا وعقليا وبدنيا، ليكونوا مواطنين صالحين تتحد أهدافهم أمام الأهواء الدخيلة التي تستهدف الأجيال النابتة على أرض هذا الوطن.